حدا التمر بالزرارع يابسة كيف كتشوفوا، الجنجلان، القرعة، الزرارع كلهم هادو مخلطين بجنجلان البيض وجنجلان الصفر وبسميتو، المهم مخلطين كاملين بالجنجلان. اللي بغى شي حاجة يقولها لي في الكومونتيرات نصايبها له، راه تنديرو حتى ال commande. يلا دابا راني تنصايب هاد ال commande هذا وغادي نصيفطو، اللي بغى شي حاجة يصيفطها لي في الكومونتيرات نصايبها له. كيف كتشوفوا السلو اللي يلاه صايبنا ديك النهار، راه دايرة فيديو وقيلا مازال ما حطيتوش، هو هذا. الشباكيه مازال ما حطيتش الفيديو ديالها، ما عارفين يلاه غادي يدخل رمضان. زوينة بزاف، كنتمنى انكم تجربوها، واللي بغى شي حاجة مرحبا به، نصيفطوها له حتى باب الدار. غزال غزال ما شاء الله. سلو هذا المزيت هذا يلا حطيناه دابا، يلا عمرناه، هذا كنت معمراه خرج له الزيت بزاف. واللي بغى شي حاجة مرحبا بكم.